مهدي، انت من اللاعبين الشباب ديال الكوكب. ان شاء الله العام الجاي الفرقة غتشارك في منافسه افريقيا، تنظن بان هذه شي حاجة تفرحكم. داكشي اللي كاين ان شاء الله. هادشي هذا جا واحد المجهودات تاع الدراري، واحد l'entraînement مع السي هشام ومع ال comité ان شاء الله، وخدمنا واحد المستوى رائع هاد السنة هادي، وحتلينا المركز الثالث اللي تيخولنا اننا نلعبوا في كاس الكونفدراليه ان شاء الله. منصور، انت عندك مع هذا الاتحاد الافريقي؟ فالحمد لله، فالمجهود ديال 3 سنوات ما ضاعش لينا هكاك. الحمد لله، اللاعبين قاموا بالواجب ديالهم لهذا الفريق الكوكب مراكشي اللي في كل صراحة كيستحق شي مرتبه افريقيه. فالحمد لله، ما حشمناش ربي، كنا شوية في ضربنا تماره هذه السنه، والحمد لله تكلاسينا troisième، وهذا نتيجة ديال العمل اللي عملوا لا لاعبين لا staff technique لا اداره. فكنتمناو ان شاء الله باش يفرحوا الجمهور ديالنا اللي ما جاش، اللي كان غاضب شويه، وكنا كنتمناهم باش يحضروا باش يساندونا، ولكن ما عندنا ما نديرو. المهم كنهديو هذا الانتصار لجميع الجماهير اللي المراكشيه، لا اللي جا لا اللي ما جاش، وكنتمناو السنة المقبلة ان شاء الله تكون سنة ديال الالقاب ان شاء الله.